يوم طريقة سحب التليفونات اللي سواها ابويا عيب ومو صحيحة. ابني، موضوع التليفونات بينك وبين ابوك، لا تدخلني رجاء. يوم ما يصير غير تحكين وياه، ترى انا مو جاهل. لا، انت جاهل. اللي ما يعرف يدير اموره وعلاقاته مع صديقه يعتبر جاهل، اللي ما حس بالمسؤولية اللي على عاتقه يعتبر جاهل. ابني، الموبايل استخدموه للشغلات الصحيحة، مو استخدموه على مود تكسر رقبتك هيك 24 ساعة محنب. اليوم العلاقات العائلية مع الاسف هسه خاصة بيناتنا احنا كعائله انفقدت، صار بيها جفاء. منين؟ من وراء الموبايل. امك لازم الموبايل، انت لازم الموبايل، ابوك لازم الموبايل. علاقاتنا صارت ركيكه. هسه اليوم صله الرحم حتى انفقدت. اللي عنده عزاء، والله شنو ما اقدر اروح لعزاء اخويا ادز له تعزية. ليش؟ معقولة؟ اللي عنده عيد ميلاد، والله ما اقدر اوصل له ادز له تهنئة. اقول انا خاف اليوم من الايام العرس هم يصير بالمراسله يا وليدي. ليش هو ما صار؟ هسه العرس الا بالمراسله. دسكت، امشي.